من الشعر حكمة. يا بني ياس على رباك سلام، قد أشرقت بشبابك الأيام. سطرت ملحمة البطولة والفدا، وتساقطت من حولك الأقزام. لبيت صرخة من أتى مستنجدا، لما عثت بدياره الأزلام. شيبا وشبانا مضوا وبراعما وحرائرا، قاد الجميع إمام. ألهبت في كل النفوس حماسة، والجمر يذكي ما بها وضرام. ما كنت بدعا، ما كنت بدعا عن أخيات سمت بصمودها لما أتى الإجرام. بل كنت ناصرة لها في محنة لعرينه قد غادر الضرغام. وبملء فيك صرخت إني هاهنا، وبملء فيك صرخت إني هاهنا. درعا أتيتك والليوث قيام، درعا أتيتك فاشهدي وتأملي. لبى نداءك فارس مقدام، والماجدات لديك كن كخولة، والماجدات لديك كن كخولة. لم يثنهن توعد وكلام. يا بانياس حفظت عهدا للأولى، وسلاحك الإيمان والأفهام. بهما برزت إلى المغير وجنده وعتاده، لرصاصه أنغام. وشبابك الميمون سطر قصة في ذكرها تتفاخر الأقوام. كشفوا الصدور وواجهوا دبابة، كشفوا الصدور وواجهوا دبابة. قالوا لها مري عليك سلام. لا نبتغيك فأنت لست مرامنا، لا نبتغيك فأنت لست مرامنا. ما كان فيك لركبنا أخصام، بل نبتغي حرية مسلوبة، بل نبتغي حرية مسلوبة. كرامة هبت لها أقلام. مري أخية أنت خير عتادنا، مري أخية أنت خير عتادنا. لنحرر الجولان فهو مضام، والجيش لم يخلق لقتل أصوله، والجيش لم يخلق لقتل أصوله. هذا بعرف المخلصين حرام، والجيش لم يخلق لقتل أصوله. هذا بعرف المخلصين حرام. مري أخية لا نريد أذية، يأتي الأذية غادرون لئام. وإذا بزخات الرصاص تنوشهم،
من خلفهم وتمزقت أجسام شبيحة غدرت بهم في غفلة صم وعمي كلهم هدام هجموا على البيضة بليل غاشم وتلوح في أحداقهم آثام لم تبق فيها نسمة لم تمتهن هجموا على البيضة بليل غاشم وتلوح في أحداقهم آثام لم تبق فيها نسمة لم تمتهن فيها شيوخ روعت وفطام ألقوا براعمها بساحة سوقها بمهانة وتدوسهم أقدام شتموهم وصفوهم بخيانة والأرض تعلم أنهم لكرام شتموهم وصفوهم بخيانة والأرض تعلم أنهم لكرام سرقوا حلي نسائها وعدوا على حرماتها والمعتدون طغام أما المساجد فانبروا بفنائها أما المساجد فانبروا بفنائها وتنعلوها والدموع سجام يا بانياس تصبري لا تجزعي بل فاثبتي وستشهد الأيام يا بانياس تصبري لا تجزعي بل فاثبتي وستشهد الأيام ثمن التحرر يا أخية باهظ ثمن التحرر يا أخية باهظ وبه ترفرف فوقك الأعلام وغدا سيذكرك البنون بقولهم إن الجدود أكابر وعظام وغدا سيذكرك البنون بقولهم إن الجدود أكابر وعظام قد أورثونا عزة وكرامة وتحررا وبحبنا قد هاموا هم فخرنا وبهم بلغنا مجدنا ما فرطوا هم نخبة أعلام من الشعر حكمة.